السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا لسه قايل لك في الفيديو اللي فات معلومتين. واحدة، أنا ما بتكلمش كتير ليه؟ عشان خاطر صفحات كتير جدا دلوقتي بقت تهري للأسف من بعد 2011 وأنت طالع، بالذات آخر سنتين ثلاثة. الأزمات الاقتصادية والسياسية في العالم كتيرة جدا. أنا بحاول أسرع أهو عشان أخلي فيديو قصير حسب طلب بعض حبايبي، يعني اللي هم 300 400 واحد المعتادين بتوعي. كفاية عليا قوي يعني. بس صفحات كتيرة ممكن اقول لك بالاسامي، يعني عايز يهري ويملى، وحتى بيكتبوا كتير كده، بيملى الصفحة كده كتير كده على اساس ان هو ده اللي بيجيب اللايكات والشو، فهو كده الواد بقى مثقف. اعوذ بالله ان انا اكون ده رقم واحد. رقم اتنين، اللي عارفني كويس من زمان، يعني طول عمري شاطر، طول عمري بربط للناس الامور ايه واشرح لهم ايه واخش الشهاده اعمل ايه واسوي ايه وبتاع. فانت لو مقتنع بيا انا ان انا راجل تعبت في حياتي، خدت لي ماجستيرين ودكتوراه واشتغلت 30 سنه بعلم الناس يعني ايه ماركتنج في السوق الطبي وعلمت اصحاب شركات يعني وبتاع، اسمع كلامي للاخر تاخده مترابط على بعض، او اسمع كام فيديو مع بعض فتاخده مترابط على بعض، عشان ما تصطادش ايه لا تقربوا الصلاه. اذا انت مش مقتنع بده او مستني لي على واحده ما تتابعنيش، اوعى تسمع لي والله. اوعى تسمع لي ولا تتابع لي ولا تقعد تبص لي يا عيني وانت شايل في قلبك هو بقى بيقبض عشان يقول لنا الكلام الايجابي ده، هم بيدفعوا له عشان يعمل لنا متفائل ده. اوعى تسمع لي، اقعد في اليأس يا عم والكآبة لغايه اما ربنا يكرمك بيها. روح، هو ده تمام، انت مية مية. نخش بقى في الموضوع على طول، بس احفظ القاعدتين دول على طول يعني. بس عشان انت لو مش مقتنع باللي قدامك عمرك ما هتسمع الكلام يعني. وقلما يعني لو في كل شعب مثلا في 10% بيتكلموا الكلام الايجابي بتاعه والمتفائل، يبقى حلو جدا كويس، وال90% الباقيين دول المعتادين، اللي هو ارغي واهري واكتب صفحه طويله والف. انا سمعت طبيب بيالف على صفحته، كاتب بايده كده يعني على صفحته: السعوديه طلبت من باكستان 6 مليار دولار او 3 مليار دولار اللي دفعتهم عشان خاطر، طبعا كذبه بصريح ما فيهوش اي حاجه، لجنه معموله. هو ده بقى البيت القصيد اللي انا عايز اتكلم عليه. خليني اربط لك الاحداث اللي بتحصل دلوقتي ده، اللي هي الهجوم الامريكي الاسرائيلي على ايران بدون اي سبب. اصلا المضيق كان مفتوح اصلا قبل الحرب، وهم قالوا احنا لينا اهداف تانية، احنا داخلين نضرب. وبيحاولوا يجروا دول الخليج الغلبانه يا عيني معاهم، اللي احنا جدا متعاطفين معاه. بس ده لا ينفي ان انا برضو ضد انك تخش تضرب اي دوله كده بمزاجك يعني. عشان كده الوعي بتاع المصريين العالي جدا، لان هم اصحاب حضاره مثقفين تراكم حضاري، كلهم طلعوا قالوا كده احنا عندنا 100 خلاف مع ايران. عشان بس برضو ايه الصفحات اللي هتطلع لك بعد شويه تقول لك ايران انتصرت وايران جميله، لا لا خالص، ما تروحش مع التطرف ده ولا مع التطرف ده. انا لا مع ان يلا يا امريكا ويلا اسرائيل دمر لنا ايران واكسريها، اصل دول شيعه ولاد كل، اصل دول بيشتموا في كل ده كان كده. حتى احنا لما رحنا السعوديه وقعدنا وبتاع، لان انا مثقف من صغري، فانا لما كنت اروح اقول ده كلام سياسه، انتوا بتكفروا فيهم عشان كلام سياسه، انما العقل مثلا مع الازهر ما بيكفرش، ده اختلاف مذهبي ايه يعني. ايه يعني ما نعيش جنب بعض ونعيش في سلم. فالوعي المصري المثقف العاقل عرف كويس قوي ان هي دي هجمه يا عيني على بلد مسالمه وخلاص، ايا كان يجمعني معاها جذور حضاريه ولا لا. فانا لا، انا ضده. حتى لما نزل ضرب فنزويلا واستولى على بترول انا ضده. انا مش مع انك تخش تعمل قانون الغاب في العالم، ما احنا ليه عملنا قوانين دوليه وحقوق، وكل شويه تقعد تعلق علينا تقول لنا حقوق انسان وحقوق كلاب. دي نقطة. النقطة التانية، احنا جدا مع اخواننا العرب طبعا، اذا كان بقول لك متعاطف مع اللي مش اخويا، اللي هو ابن خالتي مثلا، مش ابن عمي كمان، يبقى اكيد هتعاطف مع اخويا طبعا. دي لا تنفي دي، انت عايز تصورها بقى كده ان هي دي تنفي دي. دول لجان قابضين من امريكا، عندنا كام كاتب امريكاني مثلا هنا في مصر معروفين: عبد المنعم سعيد، عماد جاد اللي جه على BBC قريب مع المذيعه الشاطره دي المستفزه مثلا. دول امريكان على طول، كلام امريكاني، وحتى ما بيقولوا كلام غير مثقف، ومتعودين احنا من زمن مبارك يا سيدي. انتوا اكونتات قديمه، اللي بينتقد عمال يشتم في مصر ده ويتكلم باللغه دي، انا دي قلتها 2006 و2007 و2008. اللي انت بتكتبه ده دلوقتي كان ايامها الوضع لازم كده. راجل غبي قاعد على كرسي ما بيعملش حاجه وسيبوهم بس يعيشوا، بيعملوا عشوائيات سيبوهم يعيشوا، بيعملوا سرقه سيبوهم يعيشوا، بيعملوا فساد سيبوهم يعيشوا، المهم انا ما اديلهمش قرش تاني زياده عشان خاطر يقعدوا يشكروا فيا ويقولوا ولا يوم من ايام. فده كان انت قديم، انما في ابديت دلوقتي، في نسخه جديده من مصر ومن المصريين انت مشارك فيها يا عيني ومش عايز تدي لنفسك الكريدت. النسخه الجديده بقى هي ايه؟ من 2014 الراجل اللي مسك ده دلوقتي وبيكربج الناس اللي تحته يشتغلوا، لدرجه تكربجنا احنا كمان اهو، فبندفع يا عيني ثمن التطوير. ايوه طورنا، ايوه دفعنا.
ايوه طورنا، ايوه دفعنا. المنصف يقول كده، اللي غير كده مش منصف ابدا. اللي يقول ما فيش تطوير حمار، اللي يقول ما بندفعش يبقى كذاب. احنا طورنا ودفعنا من جيوبنا مقابل ايه؟ بس عشان اخد بنية تحتية كويسة وصرف ومية ومجاري وكهرباء ل 110 مليون وطرق جميلة وعواصم جميلة وكل محافظة فيها شغل دلوقتي. بس عشان كده ابقى غلطان، وعشان اراضي زراعية جديدة ومناطق صناعية جديدة. انا طبعا الايجابي الفيسبوك بيساعده ان ابقى ايجابي اكتر، بيجيب لك الصفحات اللي فيها الاخبار الايجابية. لو انت سلبي وكئيب كأبوب كده هيجيب لك الصفحات اللي فيها نيلة وغم، فتتغمى اكتر ان شاء الله. ربنا يزيدك غما ان شاء الله طول ما انت بتراهن على الخراب باذن الله. ماشي. فانت طول ما انت متفائل، اللي هو دين الاسلام اصلا شريعه محمد عليه الصلاه والسلام اسمها التفاؤل، الحب، السلام، هو ده اللي عندنا. مش اللي عمال كل يوم الصهي وانجيلي اللي عمال يجيب لي كل يوم اساوسه يباركوا له انه يطلع يضرب العالم. المهم عشان ما نتفرعش، انا بعلق بس على الحته الجديده دي. اكونتات مصريه قديمه عماله تلحس وتمسح جوخ وبتاع وكده، تلحس جزم وتمسح جوخ وتليس للخليج. ليه؟ لانه كل اللي يهمه انه يقبض له قرشين مثلا ويولع البلد. واكونتات مصريه قصادهم عماله تشتم فيهم وتقول انا مش عايز لا ده ولا ده. واكونتات سعوديه فاجئتني بقى، هو ده اللي انا هرد النهارده عليه. فاجئتني ان هو عمال يقول لك ايه، زي الراجل اللي جه مع الاخت نسمه في بي بي سي ده وبتاع. عماد جد طبعا حمار ما بيعرفش يرد عليه، بيقول كلام قديم. حسين عبد الغني مثقف جدا واقل واحد بيتاثر بالاخوان في الجزيره. حسين عبد الغني طول عمره مثقف، عبر تعبير كويس جدا عن المصريين. ارجع انت بقى اسمعه عشان ما اطولش انا الفيديو. انما انا عندي رد ثالث بره الصندوق خالص، يعني كمثقف مصري مسلم عربي سني. قلت لك انا التقسيمه ديت قبل كده، مثقف مصري عربي مسلم سني، هو ده كل دي التقسيمه دي حضاره اللي ميزت مصر اخر 1500 سنه. ولا كان لينا ذكر قبل كده. ما ترجعليش بس اصل ايام احمس طردنا الهكسوس، من ايام محمد علي بقينا شخصيه، من ايام قطز وصلاح الدين قبل محمد علي بقينا قياده. ما تعمليش بس ايه ان هو القديم وبس والجديد ده يلا، لا دي برضو اكونتات صهاينه نبقى نعمل لها حلقه لوحدها. انت يا سيدي الفاضل، يا كاتب يا سعودي اللي قاعد، ولا يا كاتب كويتي قاعد، انا مش هغلط فيك ابدا زي الاكونتات اللي انا بعيب عليها اللي هي نصها الوحده 8200 الاسرائيليه اللي الواقعه ما بينهم. ولا برضه همسح لك جوخ زي الخايب اللي عمال ايه يمسح وخلاص عشان ياخد وظيفه بس ولا حاجه. المصريين لما حد يجي على بلدهم، انا كنت جدا اوصف مبارك الى الان اغبى من حكم مصر الى الان يعني، وسبب ثلاث ارباع المشاكل اللي بندفع ثمن اصلاحها دلوقتي. انما لما كنت مثلا في الخليج حد يتكلم عنه ادافع عن بلدي. عمري ابدا ما كنت اقبل حد رمز القياده بتاع البلد ده. فانا هرجع بقى للمثل ده دلوقتي بعد ما دفعت كمان من جيبي فلوس كتيره في الغلا اللي احنا فيه ده. انت بتدفع ليه؟ عشان تقعد تشتم؟ لا، عشان تاخد مقابل. المقابل ده كرامتك. احنا بندفع عشان ناخد كرامتنا. عشان النهارده ما فيش حد يجي يقول ايه والله ما عندهم مترو عندنا احسن منك، والله ما عندهم مونوريل عندنا افضل منك، والله ما عندهم بنيه تحت عندنا وانت ما عندكش. انا دلوقتي بدفع لتمن كرامتي بقالي 12 سنه. هو ده اللي المفروض انه يتقال في الاعلام اللي ما عندناش اعلام. الراجل يعني بيطلع يتكلم في كل لقاء عن نفسه، هو يقعد يتكلم لانه هو اعلام نفسه ملوش اعلام. ليه واحد طب اهبل اسمه محمد موسى تبع حزب مستقبل مصر ابو العينين بيغني بطريقه مبارك القديمه، وليه وفي ناس تانية ضده وخلاص عماله تشتم مفيش كله نيله. لا، انا عايز حد عاقل يطلع يقول لك مصري شارب من الارض دي ابا عن جدا زينا كده، يقوم طالع قايل والله انا اتعلمت في مصر وبتكلم انجليش كويس احسن منهم من مدارس مصر، ودارس الدكتوراه بتاعتي بره، بس انا متاسس من هنا من مصر زي زويل كده، ما تاسس هنا وراح خد الدكتوراه بره وابدع ايه يعني. اصله مصري والى لغايه اما مات الله يرحمه زويل وهو بيجيب لنا معلومات من بره. اسال امريكا عليها. بمناسبة أمريكا دي هنبقى نعمل لها حلقة لوحدها. أصل هو يقول لك أنت إيه، أنت متعاطف مع إيران. طب أمريكا بتضرب إيران، وأمريكا امبارح هي اللي بعتها لي إكس إم بنك اللي هو إكسبورت إمبورت، يعني بنك التصدير والاستيراد في كل دولة كبيرة بيبقى عندهم بنك يمول الصفقات. قالت لي أنا همولك سنويا ب 2 مليار دولار غاز. إزاي بقى لو أنا واقف قصادها وبساعد إيران؟ ده برضه بند اللي عايز يفهم مش اللي عايز يجعجع وخلاص. ارجع تاني لنقطة ان انا بشتري كرامتي دي. فكرامتي دي اللي عليت قوي هي موجودة طبعا من الاول طول عمري وانا كبير، طول عمري من 73 وانا اللي عامل لك سعر البترول. والله ما بشتم ولا حاجة خالص، انا بقول وقائع. ولا عمري اشتم، ده اخواننا يا جماعة. ومش عايز ابدا ابقى حمار زي بتوع اللي بيمشوا ورا الصهاينة ويوقعوا ما بينهم بعض يقعدوا يشتموا بعض. لا، ده البعد بتاعه هيظل كده. بس انا بقول لك يا اخي العربي، توقف عن هذه الطريقة لا تليق بالمصريين، واوعى تتكلم بيها المصريين. انت بتخسرنا
وخسران مصر، خسران كل حاجه. سامحني يعني، انا لو خسرت 2 3 ولا حاجه. ما في عندي مثلا دول عربيه اسمها عربيه بالاسم، زي مثلا المغرب والمغرب وتونس، ومثلا دول وقعوا خلاص، ما يعني ما بيمارسوش خالص اي حاجه في الوضع العربي يعني. ومع ذلك انا محافظ على العلاقات معاهم واخواني. خسرتهم ولا يفرق، انا اللي بساعد مش العكس. اوعى تكون فاكر ان انت عشان خاطر زمان حطيت لي وديعه 2 مليار دولار، ولا مبارك كان بيتصل بيك يقول لك هات لي 3 4 وبتاع، يبقى انت ليك فضل. ابدا ابدا. ولا ان انت استثمرت 30 عشان تاخد قصادهم حته ارض تستثمرها تطلع لك ربح زيك زي الغريب اللي هو اقل جدا من الغريب يعني، وبتاع انك هتذلني بدي. ابدا ابدا. ولا فارق معايا المليون عندك. ما مليون رجعوا قبل كده من ليبيا، و2 مليون رجعوا من العراق، واشتغلنا وكلنا عيش وعشنا. اوعى اللغه دي توجهها الى المصريين. انت بتخسرنا، واما تخسر المصريين تخسر مثقفين المصريين، تخسر الطبقه المتوسطه اللي زينا المثقفين في مصر، انت بتخسر كتير جدا جدا جدا. احنا بنبني بكرامتنا كل اللي احنا عايزينه، ولا فارق معانا ولا فرق. احنا بنبني ونعلم ونطلع نعلم تاني. انت توصل يعني انك تروح تجيب بكالوريوس وما انا جايب دكتوراه، انت توصل انك تعمل شرعين وما انا عامل مدينتين جداد. احنا بعيد خالص، احنا بعيد خالص. عامله زي المثقف المصري كده ورجل الشارع العادي، فرق سنوات ضوئيه في التفكير على ما تفهم. فانا مش عايز اغلط في حد، بس انت اوعى حذاري تستعمل طريقه والله اصل هنديك مليارين هنوقف المليارين، لا كنا بنديك مليون برميل هنوقف المليون برميل. ما تخلينيش ارد رد وسخ يعني، لان انا راجل مؤدب ومتربي. انما في الاول وفي الاخر احنا ما حدش ليه فضل علينا. واللي عمل لك سعر البترول حرب 73 بتاعتنا، قبلها كان ب5 دولار. حرب 73 خلته طبعا اكبر حرب في العالم طبعا حصلت، والقفا الوحيد اللي خدوه الصهاينه والامريكان من وراهم كان على ايدينا احنا. احنا بنتكلم على 5 6 طيارات وقعوا، لا يا اختي يا خالتي، ده احنا موقعين 350 طياره ليهم بس في اول ايام، في اول 20 يوم. اتوقف انتاج الطيارات الفانتوم فونتوم 4، وتوقف انتاج الطيارات المستير الفرنساوي بعد فشلها قدام المصريين في 73. اصحى. انت هتعمل لي زي ايام ما كان حسن نصر الله بيضرب الجماعه الصهاينه، والاثنين مع بعض ليهم اغراض جيوسياسيه، فيطلع لي هنا مصريين يقولوا لي ايه وقتها؟ والله يا اخي ما حدش عمل كده فيهم. شوف صواريخ وهي بتنزل على حيفا، ليه احنا ما ضربناش اسرائيل؟ داخل اسرائيل خلال 73 ما صرختش جولده وقالت والله الحقونا اسرائيل تحترق؟ وجي بس ايدينا كسنجر ولا هتاخد ارضك؟ بس وقف. على ما وقفنا كان عدى 4 شهور في يناير او فبراير. اصحى. اوعى توجه اللغه ديت للمصريين. ولا نعتب عليك لانك اخويا وحبيبي، وانا كنت واحنا عرضنا عليك الرئيس بنفسه، القياده بتاعتنا، الرمز بتاعنا بقى لنا 14 سنه هو ده. قلت لك انا اللي ما بيعتبروش رمز ما يسمعنيش. خد الطياره وجالك عرض على ده سرب، وعرض على ده وتحط لك قواعد دفاع جوي، انت اللي رفضت. عندك اوامر ماليش دعوه. شوف انا بقى ما بلومكش ازاي، ولا اقول لك اوامر ولا قواعد ولا الكلام ده خالص. بس اوعى تلوم المصريين بالطريقه دي. وعفى الله عما سلف، صفحه وانتهى الموضوع، سطر كده وانتهى الموضوع. نبدا من جديد. السلام عليكم.